Schlag Seite 89 auf. نعم، أنو صفحة قال؟ لك صفحة 9 اسماعيل، ما سمعت؟ نلتقي عند الماكدونالدز. نعم، علي صوتك. لك عند الماكدونالدز الساعة 6. تمام. بعد إقامة سنة بألمانيا سمعي صار ضعيف، وأنا عم بتصفح الفيسبوك طلع لي بصفحة اسمها احتياجاتي في ألمانيا منتج بينظف الأذن، قررت جيبها، فيها كاميرا. بسبب الجو بألمانيا الباردة الشمع بالأذن عم يتجمد، وانت لما تدحش خشبة على الأذن على أساس عم تنظفه فأنت عم تفوتن لجوا أكتر. وبسبب السمعة السيئة للدكاترة الأذنية في ألمانيا ما بتطلع من عندهم إلا أنت بحاجة سماعة، فخفت وقررت تجرب هذا الحل البسيط، رخيص وعملي وفيها كاميرا بتوصلها بالموبايل عن طريق الواي فاي. حتتفاجأ بالأوساخ المتراكمة والمتجمدة جوا. يا سلام، سمعان كل شيء، حتى نجحنا بال B1. Gratulieren. Danke.